الخير. Day 3، ثالث نهار hiking. الشباب عم بحضروا حالهم ليمشوا. اليوم عنا أطول hike، رح نروح على توتا ونمشي لكازيملر. عنا 17 كيلومتر، عنا طلوع حوالي 700 متر طلوع، وعنا نزول حوالي 1120 متر. نهار صعب كتير بس الطقس كتير حلو، فالشباب عم بحضروا حالهم تنمشي بعد 5 دقايق. Day 3، 17 كيلومتر من توتا لكازيملر. الشباب جاهزين، الطقس بعقد، حرارة شوي واطية بس كتير حلو الطقس، الشمس طالعة، مناظر بتسطل. اليوم رح نكون ماشيين بين صنوبر و sapin. اكيد بنشوفكم بنص النهار، اذا كان في connection بركي بنطلع live. يلا الثلجات، في شوية ثلج على شمال ويمين الطريق، بس trajet easy to follow. Okay يلا بنشوفكم. شو الوضع؟ سيطرة رائع. كيف الماي كريم؟ متعقد بوز ايه؟ هنا فتيها. بعد ما قطعنا 10 كيلومتر وصلنا على هالنبعة المي، نزلنا شوي بال altitude كمان. وصلنا على قصارات قديمة كثير مشهورة بهالمنطقة. نحن بعد عنا تقريبا شي 4 كيلومتر بنوصل. لابسين منيح الشباب، ايه ماري؟ تلاقينا بصديقة جريئة. بس نحن من بعد ما تلاقينا بال Tortue قررنا نمشي turtle mode. كريم قرر يمشي rabbit mode. نحن شباب كنا على هيدا الجبل اللي كله سبان مبين عم بعيد الاخضر. نزلنا نزلنا نزلنا، فتنا بشجر العزر بنص الجبل هيك، شجر العزر اليابس لجوا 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 تحت هيدي الفلاز، وطلعنا رجعنا بقلب هيدي الغابة اللي هون بوجهكم دغري هون. هاي نحن وصلنا على ال pension من بعد ثالث نهار، 17 كيلومتر ونص تقريبا. كان نهار حلو كتير، شمس طقس رائع والشمس كتير حلوة. بكرة نهار جديد مع ال Wolf's Clan على Saint Paul Trail بتركيا. بنشوفكم الصبح نقدر نخبركم عن ال trajet. تشاو. مرحبا عبد الرحمن. Merhaba Şamer. Nasılsınız? عبد الرحمن عم بحضر لنا باربيكيو لعشية تنتعشى. شوفوا عبد الرحمن حط الدجاج. هلا بدها تنزل هيدي الحديدة تركب على المنقل، لأنه الشباب اليوم كدحوا 17 كيلومتر، فبدنا بروتين بقوة.